بحر الندى. شلونك قلبي؟ عيني، شلون امورك؟ الله يخليك، قواك الله. رمضان كريم عليك وعلى عائلتك. شلون امورك؟ شلون الاجواء؟ والله الحمد لله. شلون الاسعار؟ شلون الاقبال على الاسعار هاي؟ زين الحمد لله. شلون اليوم الفطور؟ والله ان شاء الله، لا ان شاء الله احنا بنفطر في الشارع. شغلنا قبل الفطور لحد السحور. قواك الله. اي والله. والله وانت بطل ومحترم ومجاهد هذا الشهر وصايم وتفطر برا بحكم العائلة والجمعة الحلوه. اهم شيء لازم تشد حيلك. هي مثل فرص. اي والله يعني بطل. مو كل وقت. نادرا هيك تلقى شاب محترم وانه على المعيشة مالته وعلى رزقه، الله يخليك، على رزقه، على معيشته، في سبيل مثل ما يقول لي تلبيهم على الاحتياجات اللي ياخذوها، الامور المعيشيه. طبعا فضل رب العالمين. تمام، الله يخليك. اكو شيء تحب تضيفه؟ والله شرطي. شنو اللي ببالك؟ كل عام وشعب العراق بخير ومال محمد بخير. الله يسلمك. الله يجعل هذا البلد السلام. امين يا رب العالمين. بلد تكاتف ان شاء ان شاء الله اخوه. كل عام. ان شاء الله، الله يخليك، ربي يحفظك، مشكور، شكرا جزيلا. جوال عينك. ربي يحفظك. جوال عينك. في امان.